قررت احكي وما اتردد. زين. ردة فعلك واثق بيه. زين. كلمة احبك تستاهلها ومتأكد من جاي احكيها. انت الانسان المتفضل للروح وحافز منطيه. هذا الاحساس اللي حسيته بس يمك صدقني يجوز. لما اقعد اسمع صوتك ما تنفعني بشي فيروز. الله الله. لما اقعد اسمع صوتك ما تنفعني بشي فيروز. اول مرة احس براحة وحسيت بهيج اطمئنان. هذا اول يوم اقعد بيه شابع نوم وما تعبان. تغير كل شي بهذا العالم وتبدلت اطباع السيئة وتعدل نوم المتخربط. شكرا كلش انت مخليني بهالهيئة. الله. عدلت الفوضى الموجودة وبفضلك صرت المطلوب. خليت الانسان الجامد صاحب ضحكة ودم محبوب. الله. خايف لو مر عمر بدونك وخايف تمشي ومني تروح. لا تفكر اي شي يبعدنا، اي شي سلبي ما مسموح. انت الانسان المتمكن، اطلب شو تريد ويجرالك. تشغل بالي بس ما تطمن، شي متأكد شاغل بالك. الله. سلام. الله. سلام.